Hello friends around the world and welcome to my channel. So today we are having bedtime story in Moroccan Arabic. So let's get started. بديتها بالصلاة على النبي العدنان محمد عليه الصلاة والسلام اللي من الصلاة والسلام عليه ما مليت. كان حتى كان الله في كل مكان، وكان الحبق والسوسان في حجر النبي العدنان. كانوا الناس يعيشوا في امان ويحطبوا الحطب لدوير الزمان. هادو 7 بنات وصولهم عائلات يحطبوا الحطب، وكانت بيناتهم وحده زوينه سميتها هينه. وكيف هو معروف خاصهم يرجعوا لديورهم قبل ما تغرب الشمس، حيتاش يجي بين ما البنات جمعوا وبين ما البنات كيجمعوا الحطب. كل وحده لقات فيهم شي حاجه، وحده لقات دبليج، وحده لقات خاتم، وحده لقات مشطه، وحده لقات عقد. الا هي لقات مشهاب ومحماش قطيب. جمعوا البنات الحطب في الرزيمات، وكل وحده حملات الرزمه ديالها على كتافها وشدوا الطريق راجعين لديورهم. ولكن هينه كانت في كل خطوه كتمشيها كتحليها الرزمه بالحطب، ويرجعوا البنات باش يعاونوها حزمتها ويكملوا الطريق. وكانت الرزمه تفتح من جديد ويعاونوها تاني حتى قرب مغيب الشمس. وهنا البنات خافوا على راسهم وكملوا طريقهم بلا ما يرجعوا عند هينه، وهي مازال مشغوله مع الحسمه. جات ريح مجهده كان وراها، ورجعات هينه مرعوبه وباكيه للدار. سولتها امها مالها وحكات ليها اللي وقع مع الغول، ولكن امها طمناتها وقالت ليها ما عندك علاش تخافي، حايره غير فيه. مرت ليام وليام، وفي يوم كانت فيه ريح قويه والنفاير. صفر الرياح عبر الواب والنوافذ، والشتا خيط من السما. جا الغول كيف وعد هينه وقال ليها هينه مدي المشهاب. كيف سمعاتو هينه ترهبات وترعبات وقالت لامها ناري يمي والغول جا اشنو ندير. قالت ليها امها قولي ليه تمدوا ليك مي. جاوبات هينه الغول تمدوا ليك مي. قال ليها يعطيك غمه لا انتي ولا هي. هينه مدي المشهاب. جاوباتو تمدوا ليك اختي. قال ليها يعطيك الخوا لا انتي ولا هي. قال ليها يعطيك الخوا لا انتي ولا هي. هينه مدي المشهاب. جاوباتو تمدوا ليك خالتي. قال ليها يعطيك الخلا لا انتي ولا هي. هينه مدي المشهاب. جاوباتو تمدوا ليك عمتي. قال ليها يعطيك العمى لا انتي ولا هي. هينه مدي المشهاب. وفكرات ام هينه فكره وقالت ليها ابنتي ركبي على ظهر الخادم وتغطاي ومدي ليه المشهاب، والغول ما يقدش يخطف الخادم. وهالشي اللي كان ركبات هينه على ظهر الخادم وعطاتو المشهاب. ولكن الغول كان ذكي وما دارتش بيه الحيله، خدا المشهاب وغرسو في عين الخادم وخطف هينه من ظهرها ومشى. الخادم مسكينه ما بيدها حيله، رجعت لعندهم تبكي وتغوت وتقول لالا مشات لالا مشات عيني تعمات، لالا مشات عيني تعمات، لالا مشات عيني تعمات. وخبرتي خليتها هنا، وحكايتي مشات مع واد الواد. شوفكم المرة الجاية.